يعني متابعة للموضوع، أصل هذه الثورة كانت من شاب أحرق نفسه يعني اعتراضا على ما جرى من ظلم وغير ذلك. السيد عبد الله جعفر يقول: هل تعد حالة محمد البوعزيزي والتي أدت إلى ثورة عارمة في تونس كوسيلة استثنائية من وسائل جهاد الظلم، أم أنه نوع من أنواع الانتحار؟ هو يعني لا شك أن الذي ينظر إلى الأمر برمته وبملابساته المختلفة سيجد أن هناك عذرا لهذا الشاب وأمثاله. هؤلاء يعني جعلوا هذا الشعب يعيش في أزمة نفسية. أنا أعتبر أنه لم يكن حرا حينما اتخذ هذا القرار، كان يغلي داخليا من أنه يعني أخذ شهادة ولا يجد عملا، ويجد أنه محتاج إلى القوت ولا يجد القوت، كما قال سيدنا أبو ذر: عجبتني من لا يجد القوت في بيته كيف لا يخرج على الناس شاهرا سيفا. كان في حالة أعتبر أنه غير مالك لإرادته تماما. وأنا يعني قلت في كلمة الأمس: نحن ندعو الله له ونتضرع إلى الله أن يعني يمنحه العفو والمغفرة. هو أهل للعفو وأهل للمغفرة. وأنا أدعو الشعب التونسي وأدعو المسلمين عامة أن يشفعوا إلى الله أن يعفو عن هذا الشعب، لأنه هو تسبب في هذا الخير، في إيقاظ هذه الأمة، في إشعال هذه الثورة. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يتجاوز عنه. وفيه بعض الأحاديث في صحيح مسلم أن أحد الناس يعني قطع براجمه، قطع أصابعه وشخبت يداه حتى يعني مات يعني من هذا، ولكن لأنه يعني كان مهاجرا إلى الله وبتاع ربنا سبحانه وتعالى يعني عفى عنه، ورآه بعض المسلمين في رؤيا ورآه في الجنة، ولكن وجهه مغطي. يعني تعرف قال له هذا، قال له يعني هذا لأننا قطعت براجمي يعني أصابعي وسال الدم. فالرسول يا رب قال: وليديه فاغفر. فربنا حتى يعني شال عنه هذا الشيء اللي كان يعني يغطي أصابعه.